بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن العلاج القيء لدى الحوامل. طبعا احنا عارفين ان الحوامل في اول او في اشهر الحمل دايما بتعاني من القيء. ايه هي الاسباب بتاعته؟ والله الاسباب بتاعته هو اسباب فسيولوجية طبيعية ان بسبب الحمل ان بيحصل قيء. تاني سبب ان الرحم لما بيكبر بيضغط على الامعاء، فده بيؤدي الى كرد فعل مناعي من الجسم ان هو عايز يطرد الحاجات اللي جايه له من بره، بيطردها بره، فده سبب القيء. طيب القيء عند الحوامل شيء عادي، شيء فسيولوجي، المفروض الام او الحامل ما تخافش منه، ده شيء طبيعي خالص. دايما بننصحها انها تاكل وجبات صغيره، يعني ما تاكلش مثلا تاكل وجبات صغيره على عدد كبير، يعني ما تاكلش مثلا كتير فهترجع، لا، تاكل وجبات صغيره باستمرار. يعني مثلا بدل ما تتغدى مره واحده، لا، ممكن تاكل الكميه اللي هتاكلها في الغداء مره واحده، لا، تاكلها 3 4 مرات، بحيث انها ما تهيكش المعده انها يحصل ترجيع. طيب احنا عارفين طبعا ان الحوامل المفروض ما يستخدموش اي دواء بدون استشاره الطبيب، ولكن احنا هنا هنتكلم عن الادويه الامنه جدا للاستخدام اثناء العلاج الترجيع او العلاج القيء اثناء الحمل. اول دواء معانا هو الفومي بريك. ده بيستخدم قرص مره واحده يوميا. اذا ما جابش نتيجه ممكن استخدمه مرتين، ما جابش نتيجه ممكن استخدمه 3 مرات. يبقى الافضل ان حضرتك ما تستخدميش علاج خالص اثناء الحمل، ولكن لو اضطريتي هو الفوم بريك امن جدا، مفيش اي ضرر على الجنين، مفيش اي ضرر على صحتك، هو شيء امن جدا جدا جدا. بيستخدم قرص من مره لحد 3 مرات في اليوم. طيب مفيش الفوم بريك، استخدم حضرتك النافي دوكسين، نفس الاستخدام، قرص مره، ما جابش نتيجه يبقى مرتين، ما تزوديش عن 3 مرات يوميا. مفيش نافي دوكسين، النافو بروكسين، يبقى فومبريك، نافيدوكسين، النافوبروكسين. طب لو كان الترجيع شديد، يعني الحمل عم يسبب ترجيع شديد جدا لدرجة ان الحبوب دي مش نافعة معاها او بتاخدي الاقراص فبترجعها ومش طايقة انك تاخدي الاقراص، مفيش حل غير الحقن بقى. دانس التمانية، يبقى عندنا اقوى حاجة الدانس التمانية دي، مفيش منها اي ضرر على الطفل ولا على الام. دانس التمانية حقنة واحدة مرة واحدة يوميا، او سواء كانت 4 أو 8. إيه الفرق ما بين دنسة 8 ودنسة 4؟ إن دنسة 4 أقل شوية، يعني مستحسن إنك تاخد حقنة دنسة 4، ما جابتش نتيجة يبقى بعد كده تستخدم الدنسة 8. شكرا.